السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنكمل شرح البلوزة بتاعتنا. احنا اشتغلنا الجزء الأول وده الجزء التاني. زي ما احنا شايفين كده ده صدر البلوزة. الأدوات اللي استخدمتها، استخدمت خيط إليزا ديفا. عندي هنا بيقترح عليا ان انا اشتغل من ابرة رقم 1 ل3 ابرة كروشيه. رقم الشلة 167. عندي هنا الشلة 100 جرام، 350 متر. اشتغلت مع خيط إليزا ديفا إبرة رقم 2.5. إبرة رقم 2.5. وتعالوا مع بعض نتابع باقي الخطوات. واللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش شير عشان الكل يستفيد. احنا في الجزء الأول اشتغلنا غرز المروحة اللي موجودة على الصدر، وفي الفيديو ده هنعمل الغرز اللي قصادها اللي هي المراوح اللي قصادها. احنا عملنا 18 مروحة، 18 مروحة، فاحنا عايزين برضو نعمل 18 مروحة في الجزء العلوي بالشكل ده. احنا عملنا 18 وحدة. انا كان عندي الوحدات اللي على الصدر دي من مضاعفات العدد 14. الوحدات اللي قصادها هتبقى من مضاعفات العدد 8. فاحنا هنعمل 18 وحدة، يبقى 18 في 8 ب144 غرزة. فاحنا هنعمل سلسلة البداية وهنشتغل 144 سلسلة من مضاعفات العدد 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. ونكرر 1 2 3 4 5 6 7 8. أكمل وارجع لكم. أنا كده اشتغلت 144 سلسلة من مضاعفات العدد 8، وهعدلها بالطريقة دي علشان أدخل في أول غرزة احنا اشتغلناها. بفرد السلاسل بالطريقة دي. هدخل في أول غرزة واسحب الخيط بمنزلقة وارتفع سلسلة واشتغل غرزة حشو فوق كل سلسلة. يبقى في نهاية السطر هيبقى عندي 144 غرزة حشو. أول غرزة، التانية، التالتة، الرابعة. بنعد الغرز بتاعتنا. أكمل وارجع له. أنا كده وصلت لنهاية السطر واشتغلنا 144 غرزة حشو. هاجي هنا في أول غرزة حشو واخد منزلقة وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، واسيب غرزة واروح للتانية واشتغل عمود واخد سلسلة، واسيب غرزة واروح للتانية واشتغل عمود واخد سلسلة، واسيب غرزة واروح للتانية واخد عمود لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر واشتغلت عمود سلسلة وعندي هنا غرزة حشو. هاجي هنا في تالت سلسلة 1 2 3 واخد منزلقة بالشكل ده. بعد كده هدخل في الفراغ واخد منزلقة وارتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو وارتفع 1 2 3 4 واسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده واخد حشو وارتفع 1 2 3 4 5 6 واسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده واخد حشو وارتفع 1 2 3 4 واسيب فراغ واروح للي بعده واخد حشو وارتفع 1 2 3 4 5 6
واسيب فراغ واروح للي بعده واخد حشو. يبقى مرة 4 سلاسل ومرة 6 سلاسل، مرة 4 سلاسل ومرة 6 سلاسل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر. احنا اشتغلنا في بداية السطر 4 سلاسل، في نهاية السطر هيبقى 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. واجي هنا في غرزة الحشو واخد منزلقة. يعني لو انت ابتديتي السطر ب6 سلاسل يبقى هتنهي ب4 سلاسل. انا عشان بدأت ب4 سلاسل فنهيت ب6 سلاسل. بعد كده هاخد منزلقة كمان واحدة، بعد كده ارتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، بعد كده ارتفع سلسلة. وعندي هنا في ال6 سلاسل هشتغل غرزة بف من لفتين، ادي لفة التانية واخرج من ده كله، يبقى عندي حلقتين اخرج من الحلقتين، بعد كده سلسلتين واخد غرزة بف، اخرج من الحلقتين، من كل الحلقات هيبقى عندي حلقتين واخرج من الحلقتين واخد سلسلتين واكرر، بعد كده سلسلتين واخد سلسلتين واخد سلسلتين. يبقى كده عندي ادي بف التانية التالتة الرابعة الخامسة. اخر غرزة بيبقى سلسلة واحدة بس، واجي هنا في ال4 سلاسل واخد حشو بالشكل ده. يبقى عندي بف التانية التالتة الرابعة الخامسة، واخد سلسلة واروح لل6 سلاسل اللي جنبهم واشتغل برضو غرزة بف، اخرج من الحلقات دي كلها يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واخد سلسلتين، التانية التالتة الرابعة الخامسة. بعد الخامسة باخد سلسلة واحدة، وعندي هنا في ال4 سلاسل اخد حشو واكرر لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. انا كده خلصت وهنقفل السطر مع بعض. اخر مروحة ادي 1 2 3 4 5 5 غرز بف، واشتغلت سلسلة وهاجي هنا في غرزة الحشو واخد منزلقة واخد سلسلة الامان واقص الخيط. دلوقتي هنشبك القطعتين ببعض. زي ما احنا شايفين كده عدد الوحدات 18 وحدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 وحدة. دلوقتي هنشتغل وحدة قصاد وحدة. دلوقتي هنعرف مع بعض نشبك ازاي. عندي هنا 5 فراغات، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5. هاجي هنا في خامس فراغ واشبك الخيط وارتفع 1 2 3 4 واروح للفراغ اللي هو الاول في الوحدة التانية واشتغل عمود بلفتين بالشكل ده. بعد كده سلسلتين، وهاجي هنا في اول فراغ، انا عندي هنا 4 فراغات، 1 2 3 4. هاجي هنا في اول فراغ واخد غرزة حشو وارتفع سلسلتين، الفراغ اللي في الوحدة الناحية دي هاخد حشو، بعد كده سلسلتين واروح للفراغ اللي بعده واخد حشو، بعد كده سلسلتين واجي للوحدة الناحية دي واخد حشو، بعد كده سلسلتين اروح للوحدة التانية واخد حشو وارتفع سلسلتين واجي للوحدة اللي هنا واخد حشو وارتفع سلسلتين واروح للوحدة التانية اللي قصادها واخد حشو واخد سلسلتين. وصلت هنا عند اخر فراغ هشتغل عمود بلفتين
مش هكمله. هاخد عمود بلفتين واروح للفراغ الاول من الخمسة في الوحدة اللي جنبها، واخد عمود بلفتين. هيبقى عندي 3 حلقات على الابرة، اخدهم في حلقة واحدة. يبقى انا كده شبكت اول وحدة. نركز مع بعض. هناخد سلسلتين، وعندي هنا ما بين كل بف والتانية في فراغ. الفراغ ده اللي هدخل فيه وياخد حشو. بعد كده هاخد سلسلتين واجي للوحدة الناحية دي وياخد حشو، بشتغل فيه السلاسل اللي هي الفراغات دي. بعد كده سلسلتين واروح للوحدة اللي قصادها الفراغ اللي بعده وياخد حشو. بعد كده سلسلتين، هاجي هنا وياخد حشو وارتفع سلسلتين واروح للفراغ اللي بعده وياخد حشو وارتفع سلسلتين. هاجي هنا الفراغ اللي في الوحدة دي وياخد حشو وارتفع سلسلتين. هاجي هنا الفراغ الرابع وياخد حشو وارتفع سلسلتين. وصلت هنا الخامس فراغ، هاخد عمود بلفتين مش هكمله، واروح اخد الفراغ الاول من الخمسة عمود بلفتين. هيبقى عندي 3 حلقات على الابرة، اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. عندي هنا العمود بلفتين، وعندي هنا 4 فراغات الناحية دي، وعندي هنا ال5 فراغات. عندي اول فراغ واخر فراغ بشتغل فيه اللي هو العمود بلفتين، وعندي هنا ال3 فراغات بشتغل فيهم غرزة حشو بالشكل ده. هكرر كمان مرة. بعد ما بنشتغل العمود بلفتين برتفع سلسلتين واروح للوحدة الصغيرة، بدخل في اول فراغ واخد حشو وارتفع سلسلتين واروح للوحدة الكبيرة واخد حشو، سلسلتين واروح للوحدة الصغيرة في تاني فراغ واخد حشو. بعد كده سلسلتين اجي للوحدة الكبيرة اخد حشو زي ما احنا شايفين كده. بعد كده سلسلتين واروح للوحدة الصغيرة في تالت فراغ اخد حشو وارتفع سلسلتين. اجي هنا في السلاسل اللي موجودة في الوحدة الكبيرة واخد حشو وارتفع سلسلتين. اجي هنا في رابع فراغ واخد حشو وارتفع سلسلتين. هاجي هنا في خامس فراغ من الوحدة الكبيرة، هاخد عمود بلفتين ومش هكمله، واروح لأول فراغ في الوحدة الكبيرة واخد عمود بلفتين ومش هكمله. هيبقى عندي 3 حلقات على الإبرة، اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. واكمل بنفس الخطوات لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده ده شكل التشبيك. هنعمل مع بعض اخر وحدتين. انا بعد ما ارتفعت سلسلتين بعد العمود بلفتين، باجي هنا عند الوحدة الصغيرة في اول فراغ ما بين غرزتين البف واخد حشو وارتفع سلسلتين. عندي ده اول فراغ، التاني التالت الرابع الخامس في الوحدة الكبيرة. باجي هنا في تاني فراغ وياخد حشو وياخد سلسلتين. باجي هنا عند تاني فراغ في الوحدة الصغيرة وياخد حشو ارتفع سلسلتين. اجي هنا في الفراغ التالت في الوحدة الكبيرة وياخد حشو.
بعد كده سلسلتين، واروح للوحدة الصغيرة في تالت فراغ واخد حشو، سلسلتين، الفراغ الرابع في الوحدة الكبيرة اخد حشو، سلسلتين، اروح للفراغ الرابع في الغرزة الصغيرة، الفراغ الرابع والاخير في الغرزة الصغيرة، بعد كده سلسلتين، بعد كده اخد عمود بلفتين، عندي هنا خامس فراغ واول فراغ في الوحدة التانية، يبقى خامس فراغ في الوحدة اللي احنا فيها واول فراغ في الوحدة اللي جنبها، هشتغل عمود بلفتين مش هكمله، كمان عمود بلفتين ومش هكمله، هيبقى عندي 3 حلقات على الابرة اخدهم في حلقة واحدة، وارتفع سلسلتين، وعندي هنا اول فراغ في الوحدة الصغيرة اخد حشو، سلسلتين، عندي هنا الفراغ التاني في الوحدة الكبيرة اخد حشو، سلسلتين، الفراغ التاني في الوحدة الصغيرة حشو وارتفع سلسلتين، عندي هنا الوحدة الكبيرة في الفراغ التالت هاخد حشو وارتفع سلسلتين، هروح هنا للفراغ التالت في الوحدة الصغيرة وهاخد حشو وارتفع سلسلتين، عندي هنا الفراغ الرابع هاخد حشو وارتفع سلسلتين، هاجي هنا في الفراغ الرابع في الوحدة الصغيرة واخد حشو وارتفع سلسلتين، وصلت لبداية السطر، احنا اشتغلنا 4 سلاسل بمثابة عمود بلفتين، بعد السلسلتين هاجي هنا في رابع سلسلة واخد منزلقة واخد سلسلة الأمان وأقص الخيط. يبقى بعد ما اشتغلت السلسلتين عندي هنا في رابع سلسلة خدت غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين كده، ده شكل التشبيك. بعد كده بتخيطي الجناب في الظهر، يعني بقلب البلوزة على ظهرها وبخيط غرزة قصاد غرزة، غرزة قصاد غرزة زي ما احنا شايفين كده، كل سطر قصاد التاني، كل غرزة قصاد الغرزة اللي قصادها بالشكل ده، يعني سطر العواميد بلفتين قصاد السطر عواميد بلفتين، سطر الحشو والسلاسل قصاد سطر الحشو والسلاسل بالشكل ده لنهاية السطر. احنا كده خلصنا البلوزة وخيطنا الجناب زي ما احنا شايفين كده، غرزة قصاد غرزة، الجنبين خيطنا الجنبين، دلوقتي هنعمل الأكمام. دلوقتي احنا هنشتغل الكم، هنعمل سلسلة البداية وهنشتغل 72 غرزة من مضاعفات العدد 4 زائد 2، يبقى المجموع 74 غرزة، 1 2 3 4. أنا كده اشتغلت 74 غرزة، هرتفع سلسلة وفي الغرزة رقم 74 هشتغل غرزة حشو، الغرزة رقم 73 هشتغل غرزة حشو، بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة حشو، الرابعة حشو، ارتفع سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة حشو، الرابعة حشو، وكمل بنفس الطريقة لنهاية السطر. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 والف الشغل
وعندي هنا غرزة الحشو هشتغل فوقها عمود بلفتين، نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في جسم البلوزة. سلسلتين، بعد كده عمود بلفتين فوق غرزة الحشو بالشكل ده. هشتغل كام صف؟ هشتغل صف التاني التالت الرابع الخامس، 5 صفوف. اكمل وارجع لكم. انا كده اشتغلت 5 صفوف، 1 2 3 4 5 غرزة فوق كل غرزة. دلوقتي هنبتدي نشتغل التزايد. قبل ما نشتغل التزايد احنا بناخد المقاس ازاي؟ احنا بناخد المقاس على مقاس اليد بالشكل ده، بنسيب جزء علشان الاسوار، وبناخد المقاس بالشكل ده. هنرتفع 1 2 3 4 وناخد عمود بلفتين في نفس المكان، وناخد عمود بلفتين في غرزة الحشو التانية. بعد كده سلسلتين ونشتغل الغرزة بتاعتنا اللي احنا اتعلمناها مع بعض في الجزء الاول. وصلنا لاخر السطر، هنشتغل عمود بلفتين في اول غرزة حشو، واخر غرزة حشو هنشتغل فيها 2 عمود بلفتين بالشكل ده. بعد كده نرتفع سلسلة ونشتغل غرزة حشو التانية التالتة، بعد كده سلسلتين وغرزتين حشو، سلسلتين غرزتين حشو. يبقى التزايد في نهاية السطر وبدايته. وصلت لنهاية السطر وعندي هنا 3 غرز عمود بلفتين، هشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين وسلسلة مسافة، وفي الغرزة الحشو اللي بعد كده هشتغل عمود بلفتين، الغرزة اللي بعد كده عمود بلفتين بالشكل ده. بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين، سلسلتين واشتغل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر بعد ما اشتغلت سلسلتين، هشتغل عمود بلفتين فوق غرزة الحشو، عمود بلفتين فوق غرزة الحشو التانية، بعد كده سلسلة وعمود بلفتين فوق تالت غرزة حشو، بعد كده سلسلة واشتغل غرزة حشو، بعد كده سلسلة واشتغل فوق العمود بلفتين غرزة حشو، العمود اللي جنبه غرزة حشو بالشكل ده. بعد كده سلسلتين ونشتغل الغرزة بتاعتنا لنهاية السطر، سلسلتين 2 حشو. وصلنا لنهاية السطر بعد ما اشتغلنا سلسلتين، هشتغل هنا حشو فوق العمود بلفتين الحشو التانية، بعد كده سلسلة، وعندي هنا في رابع سلسلة 1 2 3 4 في رابع سلسلة هشتغل غرزة حشو. هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين وسلسلتين مسافة، واشتغل عمود بلفتين فوق غرزة الحشو، العمود التاني بالشكل ده. بعد كده سلسلتين واشتغل 2 عمود بلفتين. احنا كده بنشتغل التزايد. وصلت لنهاية السطر بعد ما اشتغلت سلسلتين، هشتغل عمود بلفتين فوق غرزة الحشو،
العمود التاني، بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين فوق اخر غرزة حشو. بعد كده فوق العمود بلفتين هنرتفع سلسلة ونشتغل 2 غرزة حشو كده، اول غرزة وفي نفس المكان كمان غرزة، غرزتين في نفس المكان، بعد كده سلسلتين و2 حشو، سلسلتين 2 حشو، ونكمل لنهاية السطر. انا كده وصلت لنهاية السطر، اشتغلت سلسلتين، بعد كده 2 حشو، بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي التالتة هشتغل 2 حشو اللي هي رابع سلسلة في العمود بلفتين، اللي هي رابع سلسلة. انا كده اشتغلت غرزتين حشو، هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين، واشتغل في نفس المكان عمود بلفتين. غرزة الحشو التانية هشتغل عمود بلفتين، ده تكرار للسطر رقم 12. سطر رقم 12 يبقى هكرر السطر 12 و13 و14 و15 و16 و17، وبنرجع تاني نكرر ال 12 وال 13 وال 14 وال 15 وال 16 وال 17 لحد ما توصلي لدوران الدراع المناسب زي ما احنا شايفين كده. اكمل وارجع لكم. هنشتغل اخر سطرين مع بعض في التزايد. هرتفع 1 2 3 4 5 6 4 سلاسل بمثابة عمود بلفتين وسلسلتين مسافة، واشتغل عمود بلفتين التاني، بعد كده سلسلتين، واكرر لنهاية السطر الغرزة اللي احنا اتعلمناها مع بعض. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هشتغل سلسلتين واشتغل عمود بلفتين في اخر غرزة حشو بالشكل ده. بعد كده ارتفع سلسلة واحدة واشتغل غرزة حشو، بعد كده سلسلتين 2 حشو، سلسلتين 2 حشو لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر، هشتغل سلسلتين، وعندي هنا في رابع سلسلة 1 2 3 4 هشتغل غرزة حشو بالشكل ده. بعد كده هرتفع 1 2 3 4 في نفس المكان غرزة عمود بلفتين، يبقى كده عندي في بداية السطر غرزتين، بعد كده سلسلتين، غرزتين عمود بلفتين بالشكل ده لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهشتغل عمود بلفتين في آخر غرزة حشو، كمان عمود بلفتين بالشكل ده. بعد كده سلسلة والف الشغل واخد غرزة حشو، كمان غرزة حشو، بعد كده سلسلتين و2 حشو لنهاية السطر، يبقى 2 حشو سلسلتين 2 حشو سلسلتين. ده كده آخر سطر في التزايد. احنا كده اصبح عندنا 25 وحدة من العمود بلفتين، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 وحدة. دلوقتي هنبتدي نعمل التناقص. انا كده قصيت الخيط وهلف الشغل، هاجي هنا من تاني غرزة فوق غرزة الحشو وهشبك الخيط وهرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو،
بعد كده 1 2 3 3 سلاسل واشتغل عمود فوق غرزة الحشو. بعد كده عمود بلفتين بالشكل ده. كده اول سطر تناقص في الكم. بعد كده سلسلتين ونشتغل الغرزة بتاعتنا 2 عمود بلفتين وسلسلتين. انا كده وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد كده هنشتغل عمود بلفتين، الغرزة اللي بعد كده عمود بلفة، بعد كده عمود في اول عمود بلفتين بالشكل ده. بعد كده هرتفع سلسلة والف الشغل واخد تناقص غرزة حشو، غرزتين في غرزة واحدة. بعد كده سلسلتين واشتغل 2 حشو. يبقى كده عندي في بداية السطر غرزة حشو واحدة. بعد كده سلسلتين 2 حشو لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر بعد ما اشتغلت سلسلتين. هشتغل 2 حشو فوق كل غرزة عمود بلفتين. بعد كده 1 2 سلسلتين وهاجي هنا فوق غرزة العمود بلفتين وياخد حشو وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود ولف الشغل. واول غرزة هشتغل فيها عمود غرزة الحشو، الغرزة اللي بعد كده عمود بلفتين زي السطر اللي احنا اشتغلناه قبل كده. بعد كده سلسلتين واشتغل عمود بلفتين، عمود بلفتين بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. بعد ما اشتغلت سلسلتين هاخد عمود بلفتين، بعد كده عمود، بعد كده عمود في غرزة الحشو بالشكل ده. هرتفع سلسلة والف الشغل واشتغل غرزة حشو التانية تناقص واخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 سلسلتين واشتغل غرزة حشو التانية سلسلتين بعد كده 2 حشو. هما سطرين وبنكررهم في التناقص. وصلت لنهاية السطر وهشتغل 2 حشو، غرزة حشو فوق كل عمود بلفتين، بعد كده سلسلتين وهاخد غرزة حشو التانية تناقص. يبقى عندنا الطريقة دي وعندنا الطريقة الأولانية اللي احنا اشتغلناها في السطر اللي قبله، اللي احنا بناخد غرزة حشو فوق العمود بلفتين، ممكن كده وممكن كده بالشكل ده. وبنرتفع 1 2 3 وبنلف الشغل وبنكرر نفس الخطوات. نشتغل عمود بعد كده عمود بلفتين. ده كده في أول السطر ونهاية السطر بس. بعد كده سلسلتين وبنشتغل 2 عمود بلفتين. أكمل وارجع لكم. انا كده وصلت للسطر اللي فيه 11 وحدة من العمود بلفتين، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. دلوقتي هنعمل مع بعض اخر سطرين. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل وفي نفس المكان غرزة حشو ونرتفع سلسلة واحدة، وعندي هنا فوق غرزة الحشو هشتغل غرزة حشو، الغرزة الحشو التانية هشتغل نص عمود، بعد كده سلسلتين واشتغل فوق غرزة الحشو عمود، بعد كده عمود بلفتين، سلسلتين وعمود بلفتين التاني،
وهكرر لحد نهاية السطر. انا كده اشتغلت غرزة حشو، بعد كده سلسلة، بعد كده حشو، نص عمود، سلسلتين، عمود، عمود بلفتين، سلسلتين، بعد كده عمود بلفتين، عمود بلفتين، سلسلتين، 2 عمود بلفتين، سلسلتين، وهكذا. يبقى كررت ادي 1 2 3 4 5. عندي هنا في بداية السطر عمود بلفة وعمود بلفتين، عندي الناحية دي هيبقى عمود بلفتين وعمود. هشتغل عمود بلفتين، بعد كده عمود، بعد كده سلسلتين، عندي هنا هشتغل نص عمود فوق غرزة الحشو، بعد كده غرزة حشو، بعد كده سلسلة، واخر غرزة حشو في السطر، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. هنيجي هنا فوق العمود بلفتين، نسحب الخيط، هنلف الشغل فوق العمود بلفتين، وهرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، بعد كده سلسلتين، 2 حشو، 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 سلسلتين، وهاجي هنا في اخر غرزة حشو فوق العمود بلفتين، وياخد حشو واخد سلسلة الامان واقص الخيط. انا كده خلصت التناقص زي ما احنا شايفين كده. هاجي احط الماركر في الغرزة اللي في النص، 1 2 3، الغرزة اللي في النص رقم 4، عشان لما نيجي نشبك الكم يبقى كده 1 2 3، والغرزة اللي في النص رقم 4 بالشكل ده. احنا دلوقتي هنركب الأكمام. تركيب الأكمام وخياطة البلوزة ده كله والتنظيف بيبقى في ظهر البلوزة، في ظهر البلوزة، يعني أنا كده على ظهر البلوزة، وعندي هنا أنا محددة ظهر الكم بالماركر. فاجي هنا في خط الكتف وأشبك الماركر في خط الكتف بالشكل ده. وعندي هنا آخر سطر تزايد بنشبكه في خط الجنب، آخر سطر تزايد في الكم، نفس الكلام الناحية التانية بنشبكها برضو في خط الجنب بالشكل ده. بعد كده بنخيط غرزة قصاد غرزة، ممكن تركبي الماركر وبعد كده تخيطي عشان تسهل عليكي الخياطة. طبعا الشغل ده كله في ظهر البلوزة. بالشكل ده، وبنعمل الناحية التانية نفس الكلام.
بفرد القطعتين قصاد بعض بالشكل ده عشان اقدر احدد مكان للماركر. واخيط غرزة قصاد غرزة داير ما يدور حوالين الكم. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا خياطة الكم وفكينا الماركر. بعد كده عندي جزء الكم اللي هما الطرفين برضو بنخيط غرزة قصاد غرزة. تخيطي غرزة قصاد غرزة. انا كده خلصت الكم وهقلب البلوزة على الوجه. بعد ما قلبت البلوزة على وشها هاجي هنا في الكم عند الاسورة واشتغل سطر حشو. هدخل في غرزة الحشو وارتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو. واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. غرزة حشو فوق كل غرزة. لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وقفلت بمنزلقة وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة واسيب غرزة واروح للي بعدها اشتغل عمود. سلسلة اسيب غرزة واروح للي بعدها عمود. سلسلة واسيب الغرزة واروح للي بعدها عمود بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر وقفلت في ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع. هاخد سلسلة وحشو في نفس المكان والسلسلة هاخد فيها حشو. العمود حشو. السلسلة حشو. العمود حشو. السلسلة حشو. انا كده وصلت لنهاية السطر واشتغلت سطر حشو وهقفل في اول غرزة بمنزلقة وارتفع سلسلة في نفس المكان هاخد حشو وارتفع 1 2 3 واشتغل تحت حلقتين من غرزة الحشو زي ما احنا شايفين كده. هاخد غرزة بيكو واشتغل غرزة التانية التالتة وفي الرابعة هشتغل حشو وارتفع 1 2 3 وانزل تحت الحلقتين بالشكل ده وهاخد منزلقة كده غرزة بيكو. هشتغل 1 2 3 وفي الرابعة هشتغل حشو وارتفع 1 2 3 وانزل تحت الحلقتين واسحب الخيط بمنزلقة لنهاية السطر. وده بيبقى شكل الاسورة زي ما احنا شايفين. انت عايزة تقللي عدد الغرز ممكن تعملي تناقص في غرز الحشو. وعندي هنا في الرقبة حوالين اطار الرقبة هنشتغل غرزة بيكو زي ما اشتغلنا في اسورة الكم. ونفس الخطوات اللي اشتغلناها في الاسورة هنشتغلها في نهاية البلوزة. سطر حشو بعد كده سطر عمود سلسلة عمود بعد كده سطر حشو بعد كده سطر غرز البيكو. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا واتمنى يكون الفيديو عجبكم واي استفسار نكتبه في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم. اشوفكم على خير. مع السلامة.